خوتي العزاز، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سمعوا معنا هذا المقطع هذا ونرجعوا نعقبوا عليه. وسهلا. طبعا اليوم قلت انا والله تنمشي للسوق، نمشي نشوف هذه الخضرة بصح. علاش ما كنتيش كتقدى قبل؟ لا، كنتقدى ولكن ماشي بداك النية ديال التفلي. ملي كتعطي واحد 50 درهم ولا 100 درهم، دير لي 2 كيلو ديال البطاطا، دير لي 2 كيلو ديال البصله، ديال المطيشه، هذاك الخماسي حبيب المغاربه، بصله، بطاطا، دنجال، فلفله، شنو اخر؟ مطيشه. مطيشه. كرتي مطيشة. هادو خمسه اللي ما يمكنلكش تستغنى عليهم. ما كتبقاش تفلي كل حاجة بشحال، كيرد لك الصرف، كتوكل على الله. وكان كيرجع لك الصرف، دابا ما كاينش الصرف. دابا ما كاينش الصرف، ما كاينش الصرف، ولاحظت بان ما كاينش اقبال زعما كبير. الناس كيسولوا اكثر من اللي كيشريو. هادشي في الخضرة عباد الله، يعني وصلنا للبطاطا 240 ريال، مطيشه شنو ما عجبتكش 240 ريال؟ 8 دراهم. كاينه 210 ديال الدراهم. ما شاء الله. مطيشه حتى هي 12 درهم. 12 13، نعم. وبطاطا 8 دراهم، 7 دراهم، 9 دراهم، البصله فوق 10 دراهم. ملي تمشي دابا انا تنشوف استاذ ديال التعليم الابتدائي والاجر ديالو، كنشوف الشرطي والاجر ديالو، كنشوف يعني موظفين اللي عندهم واحد الاجر محدود، وكنشوف بعض الفئات ايضا، الامن الخاص اللي كيشد 1500 درهم وكيخدم 12 ساعة وعنده ثلاثة ديال الافراد في البيت ديالو ولا اربعه، يمكن تمو جالسة معاه وكيدابز مع الزمان. هذوك اللي كيديروا التسليم الاكلات السريعة بالدرجات النارية ديالهم كيسهروا على التسليم، مناديب التوصيل، ولا كيقضيو الاغراض ديال الناس بداك الدرجة ديالهم، بداك السرعه، وكيعرضوا راسهم للخطر ويعرضوا الناس اخرين للخطر. علاش؟ حيت كيقلبوا تا هما على الربح السريع، يعني كل ما دار السرعة كل ما غادي يدير التسليم الاول والتسليم الثاني، عملية اولى وثانيه وثالثه، وغيكون الدخل ديالو اهم. المهم هادشي كله باش يواجه هاد الغلاء. ولكن ما فهمتش علاش اذا كان المازوت حنا عندنا غالي، البنزين غالي، حنا ما كنتجوش. نتفهم، اييه نتفهم. اذا كان عندنا منتوجات اخرى كنستوردوها غالية نتفهم، ولكن المغرب اللي القطاع ديالنا الاساسي، وهادشي اللي قرينا في التاريخ، اقتصاديا القطاع الاول اللي تنشتغلوا به وكنعيشوا به في بلادنا هو الفلاحة، فكيف يعقل ان مطيشه في بلادنا غالية؟ علاش؟ غادي تقول لي مطيشه غادي تجيك من اكادير، هذاك اللي شحال هذه المطيشه كانت تتزاد 10 ريال ولا درهم، تنقولوا ما مطيشه، تنقول لك الشتاء ما كاينش اللي غادي يدخل يجنيها، الشتاء طاحت بزاف ما كاينش اللي غادي يدخل يجنيها، ما لقيناش الخدامة. دابا زادت 10 دراهم مطيشه، 10 دراهم، من 2 دراهم طلعت 12 درهم. اليوم 13 دكتور. يعني 10 دراهم اللي تزادت ماشي درهم. اللي تزاد، نعم. كي غادي نديرو نفسروا هادشي هذا؟ ملي كتقولوا هذه من اكادير، حيت من اكادير هذاك اللي غادي يشريها من عند الفلاح غيشريها بالجملة، عنده واحد الكطار ولا جوج ديال المطيشه كيشريهم في الصنادق، كيهزوهم في الكاميون، كيزيد لهم غير شوية وكيبيعهم لواحد اخر، كيزيد عليه شوية الفلوس، كيربح شوية الفلوس وكيبيعهم لواحد اخر، وهذاك الواحد اخر كيقبض بها الطريق حتى للدار البيضاء باش عاد تفرق على الاسواق الجانبية للدار البيضاء والدار البيضاء. كيقول لك انا خلصت المازوت، زاد عليا المازوت، المازوت راه ال double، راه مطيشه ما يمكنليش نبيعها بنفس الثمن، راه جبتها لك من اكادير حتى للدار البيضاء. متفق معك اسيدي، زاد المازوت، ولكن ملي كنمشي للحكومة تلقاها. الحكومة تتقول لك دارت شحال من عملية وبرسم دفعه الدعم الرابعة تلقى مهنيو النقل 740 مليون و520,800 درهم، والحصه الخامسة 495 مليون، والسادسه 453 مليون، والسابعه 644 مليون، والحصه الثامنة 436 مليون ديال الدرهم. فالاجمالي دابا حنا في التاسعة، الاجمالي ديال هذا الدعم اللي عطاتو الحكومة، اللي خصاتو الحكومة لاصحاب النقل المهني باش ما يغليوش علينا، مول الطاكسي ما يغليش عليك، يركبك بنفس المبلغ اللي كان تيركبك شحال هادي، ومطيشه توصلك بنفس الثمن اللي كانت توصلك قبل ما يغلى هذا البنزين، واللي غادي يسافر من مدينة لمدينة ما غاديش يتزاد عليه الثمن الى اخره، لان النقل هو كل شيء. اذا شحال وصلنا؟ وصلنا 4 المليار و236 مليون ديال الدرهم و799 الف درهم و700 درهم اللي عطات الحكومة للمهنيين النقل. علاش؟ باش تبقى الامور هي هذيك، ولكن الامور ماشي هي هذيك. اذا عطينا خرجنا تقريبا 5 المليار، ما كاملاش 5 المليار، خرجنا 5 المليار باش بقى مطيشه ب3 ديال الدراهم، باش بقى طاطا ب3 ديال الدراهم، باش بقى البصله ب3 ديال الدراهم، ويخرج هذاك السيد البناي اللي كيجلس في النواله وكيدير الكاميله ديالو، الطاوه ديالو صغيرة، وكيتعشى هو والزملاء ديالو اللي تغداو الزملاء ديالو، يمكن له يتعشى ب10 ديال الدراهم، كيلو المطيشه وكيلو البصله وكيلو ديال البطاطا، وكيدير داك الغميله ديالو ويطيبها، ولا بغى يلددها يزيد فيها واحد 10 دراهم ولا 20 درهم ديال اللحم. دابا اللحم اللي كان 65 درهم او 70 درهم رجع كيدير فوق 100 درهم. اذن كي غادي يدير كل هذا السيد هذا؟ دابا واش الناس غادي يرجعوا كيتفرجوا كيشوفوا في الخضرة؟ عباد الله، راه شحال هادي كانوا كيدوزوا عند الجزار وكيبقاو يتشهاو، وكتكون انت واقف وكتشوف شي واحد مسكين دايز كيتشهى ولا شي وحده، قول الله يكثر خيرك داك الشيء اللي غادي ندير انا، كتقول دير لهذا السيد هذا. واش دابا نبقاو نديروه في مطيشه؟ واش دابا الواحد يبقى يتفرج في مطيشه؟ حنا في بلاد ديال الخير، بلادنا ديال الخير، بلاد الخير، مطيشه عندنا كتزرع وحنا كنصدروها. المخطط الاخضر بدا في 2008 خرجنا فيه اكثر من 100 مليار. علاش؟ باش ننميو الفلاحة ديالنا، باش ننهضوا بالفلاحه ديالنا، باش نعصرنوا الفلاحة ديالنا، وباش نحققوا الاكتفاء الذاتي، وباش نلقاو الماء ما عمر يكون عندنا الجفاف بتحليه المياه. فين هاد الارقام اللي تخسروا؟ فين هي النتيجة اليوم اللي ما لقاش انا مطيشه بجوج ديال الدراهم 3 دراهم؟ الا كان هذا المخطط الاخضر دار باش ما نوصلش دار وما وصلش للامن الغذائي ديالي، تلقى لي مطيشه وبطاطا ديالي والبصله والدنجال والفلفله باش كيعيش المواطن المغربي، يبقاو له فوق الطبلة ديالو ويشريهم ب 10 دراهم كلهم، كيلو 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 ب 10 دراهم كلهم، ماشي لواحد 10 دراهم. هذا هو باش نقول انا المخطط الاخضر كان عنده فعالية. اذا اليوم هذه المبالغ اللي كنخسروا اليوم ديال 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 المهني النقل اللي كتخرج الحكومة وكتقول لك انا درت مجهود جبار باش نحافظ لكم على القدرة الشرائية، ما حافظتوش على القدرة الشرائية، ما حافظتوش على القدرة الشرائية. اذا شنو هو البديل اللي عندكم؟ شنو غادي تقولوا لنا؟ كي غادي نديروا نعيشوا؟ ملي كنقول كي غادي نديروا نعيشوا، راه 70 و 80% ديال المغاربة اللي كان تيمشي ب 100 درهم وب 70 درهم و 50 درهم وبالقفه ديالو خاوية وكيجي بها عامرة. غير هذه واحد العامين ولا 3 سنين هادشي كان تيوقع. دابا حنا غاديين وحنا كنطلعوا. اذا واللي كيزيد يكمل علينا هو ان حنا جالسين كنتحرقوا في هادشي هذا، والحكومة ولا يخرج شي واحد يبرد علينا، ولا يخرج شي واحد يشرح لنا، ولا يتجرأ شي واحد يقول لنا ها شنو ها الصعوبات اللي لقينا، راه حنا ما قدرناش، راه الغالب الله، راه تقهرنا، حتى حنا حكومة تقهرنا. ها دابا المواطنين ما ينعسوش؟ لا، خص المواطنين ينعسوا، خص الحكومة اللي ما تنعش. علاش؟ لان خصها تبات في الليل كتخمم اشنو غتقترح لينا غدا باش تحل هذا المشكل وتوفر لنا البطاطا والمطيشه والدنجال والفلفله والبصله. واش شي حاجة كثير هادشي اللي طلبنا حنا، ان ترجع هادشي للاثمنه العادية. اذن فين هو الذكاء ديالكم الحكومة؟ فين هو الابداع ديالكم الحكومة؟ فين هي الاستراتيجية ديالكم الحكومه؟ فين هي بعد النظر ديالكم الحكومه؟ فين هو المخطط الاخضر الا ما وصلناش لهذه النتائج؟ انه واخا تكون ازمة عالميه، على الاقل الخضرة ديالنا، بلادنا كتنتج الخضره، حنا ما يخصنا خير وما عمر يتغلى هادشي هذا. انا ملي كيغلى السوق، ملي الدول اللي عندها البترول، ملي كيغلى البترول في العالم، واش هما تا هما كيتحرموا؟ تا هما كيتزاد لهم 10 دراهم في البترول؟ لا، ما كتزاد لهمش 10 دراهم في البترول. الدول اللي كانوا تيبيعوا بدرهم المازوت، اليوم كيبيعوا بدرهم ونص المازوت اللي عندهم البترول. يعني كيبقى دائما في المتناول، دائما رخيص. هكا خص المفروض يكون عندنا. اذن خاص لازم تعاد النظر في طريقه التدبير، ويكون عندنا بعد النظر، ونفكروا على 50 عام، ونفكروا عباد الله 50 عام. راه ما خصش الهاجس ديالنا يكون هو الحملة الانتخابية المقبلة والولاية المقبله. راه ما خصناش نفكروا بولايه، راه ماشي 4 سنين و6 سنين هي اللي كتحدد الطريقة والسياسة والاستراتيجيه اللي غيمكننا نشتغلوا عليها في بلادنا ديال 35 و40 مليون. راه خصنا نشعلوا لها 20 و30 و40 و50 عام. وخص تكون واحد المسائل اللي هي مقدسة ملي كنستثمروا في واحد الاستراتيجيه، ما تجيش حكومة من بعد وتحيد لك داكشي كله ودير استراتيجية ديالها جديدة تقول لك انا اللي كنتحمل المسؤولية. لا، خاص مسائل اللي تكون هي ثابته، خاص تكون ثابته، وخا تجي حكومة جديدة تكمل على داكشي، بغات تبدع وتجتهد ودير استراتيجية اخرى تكمل، نغيروا مع الاستمرارية. واللي جا غادي يدير البرنامج ديالو وحنا نبقاو غاديين كل نهار عندنا امل غادي تغير الامور، غادي تحسن الامور. اذن هادشي هذا ما فهمتش هاد التدبير من جواز تلقيح، الزيادة في البنزين صاروخيه في البنزين، مباراة ديال الشباب اللي دوزو ديال المحاماة، هادو كلهم مشاكل كتبقى نخليوها هكاك حتى كتنسى، حتى كتموت، كتبقى غادا حتى كتبرد. كم حاجة قضيناها بتركها. هذه هي سياسة الحكومة، ما يمكنش نكملوا هكا. انا كنطلب حاجة وحدة، على الأقل على الأقل تواصلوا معنا، شرحوا لنا، واجهونا، هضروا معنا، حاشوه لنا، تكلموا معنا، عطيونا قيمة كمواطنين. خرجوا البرامج، راه كنقول عباد الله خص لازم تخرجوا تواصلوا، قولوا لنا شنو كاين. انا معاكم، لا يكلف الله نفسا الا وسعها، ولكن قولوها لنا. ولا حنا ما نستحقوش، حنا ما نستاهلوش، ما نستاهلوش انكم تواصلوا معنا وتشرحوا لنا وتقولوا لنا وتقولوا لكم كتسهروا وكتضربوا تماره باش تلقاو لنا حلول. حتى حنا راه كنسمعوا، حتى حنا كنفهموا ونحاولوا على الاقل نفهموا. ولكن هادشي هذا اللي غادي بهذه الطريقة وبهذا التدبير ما وصلناش للنتيجة، من اللي خاصة ان المواطن اليوم يلقى صعوبة باش يشري كيلو السردين، يلقى صعوبة باش يشري كيلو ديال المطيشه. لا، ماشي في بلادنا اللي هي بلاد الخير. نعم، بلادنا باعتراف عالمي بلاد الخير، خصنا نبقاو بلاد الخير، وخص يكون عندنا صدق وتكون عندنا الجرأة والشجاعة باش نخرجوا ونتواصلوا مع المواطن المغربي ونشرحوا له. انا هذا هو التمني ديالي. واش كاين شي واش غنطلبوا منكم شي حاجة ما تقدروش ديروها؟ ولا كان شي اخطاء اعترفوا بالاخطاء، راه من اعترف بخطئه فلا خطا عليه. اذا اعترفتي راه حنا كنسمحوا، ولكن غير هضروا معنا، غير شرحوا لنا. وتنظن هذه فرصة باش تكون عندكم ايضا تاخذوا المبادرة باش تعيدوا النظر في بعض الاستراتيجيات ديالكم، خاصة اللي كتعلق بالامن الغذائي. اليوم الامن المائي والامن الغذائي والكهربائي، هادو راه ثلاثة ما يمكنناش نعيشوا بلا بهم. الماء والضوء وبطاطا ومطيشه والبصله والفلفله والدنجال، راه على الاقل هادو غير باش نستمروا. راه ما يمكنش تبقى الحياة بلا ما نفكروا البعيد، نفكروا البعيد. راه ما يمكنناش نبقاو نشتغلوا على 6 سنين، وانا ما تيهمنيش من بعد 6 سنين ولا بغيت ناخذ ولاية ثانية بركة عليا 12 عام. لا، راه خصني نمشي بعيد، راه خصني نخمم ونفرش. قال لك فرش لولادك فين ينعسوا ولاد الناس. راه خص عيب الله يكون تصالح. واش ما يمكنش ندوز نمشي لموقع واحد وما نلقاش فيه كلام يعني؟ مشين في حق افراد الحكومة والمسؤولين والوزراء. حرام نوصلوا لهذه المواصلة هذه اللي وصلنا لها في هاد البلاد ديالنا. حرام نوصلوا ان ما يبقاش الاحترام ما بين المواطن وما بين المسؤول. راه خص تكون نرجعوا للثقة ونرجعوا للاحترام ونرجعوا للتقدير ونعطيو للمسؤول حقه. وباش نعطيو هادشي للمسؤول حقه راه خص المسؤول حتى هو يكون في المستوى ويخرج يواجه المواطن ويشرح له ويقول له على الازمة اللي كنعيش وها شنو تندير، وبارك عليا من ذاك الارقام، هذوك الارقام التي لا تعكس اي شيء في الواقع في الممارسة. اعطينا شي حاجة بالملموس، اعطينا شي حاجة اللي كيعيشها المواطن وكيحس بها ملي كيخرج في الصباح. نعم، من المعلومات اليوم كانت حول ارتفاع الأسعار، أسعار مجموعة من المواد الغذائية رغم استمرار دعم الحكومة لمهني النقل.